عليكم الاخوان، مرحبا بكم فيديو جديد. صباح الخير عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو واحد البحر، ما عرفناش شنو بحر بالضبط، غادي نمشيو ان شاء الله باذن الله. المهم صراحة راه الحرارة بزاف اكثر من الطاقه، ما عرفتش شحال من درجه دابا اليوم. نقول لكم واقيلا شي تكون واقيلا شي 41 هيدا. المهم ان شاء الله غادي ننطلقوا ان شاء الله الرحلة ديالنا وغادي نبداو بسم الله على بركة الله. وخليكم ما بين لسان الاخر، واللي باقي ما تابوناش معنا في la chaîne ديالنا يتابونا، like وشي commentaire تحفيزي والدعم وال support. بحال ميريك. نمشيو لغابة الميريكان، اليوم غنمشيو ميريكان. كما كتشوفوا الخوت، اليوم ان شاء الله قال لك غادي نمشيو من المغرب للميريكان. المهم غنكتشفوا اليوم غنبحروا ان شاء الله في ميريكان ان شاء الله باذن الله، يعني من كيران ميريكان، ياك هاي؟ ميريكان ميريك. كيران ميريكان. لا لا، صار نهود على تقديد يا على يوصل المحطة. ها؟ قريبة يا. طلع على حرارة يا أخي. دابا هما كيبغيو يصعبوا الأمور كيصعبوها، يعني ماذا هذيك parce que هي اللي كتهبط. انت بلا ما تبقى تقلب الدورة من جهة لين انت من جهة مدرسة الحسن الثاني عاد كتهول، هادي راه قريبة البلاصة كتهول، هما مزيانة كيعجبهم، يعني بنادم يخسر مازوت. يعني علاش كاينين بومبا افريقيا، بومبا افريقيا راه ها؟ مال بومبا افريقيا د اخنوش. غنمشيو ميريكان. شو ميريكان. بسم الله يا ربي توكلنا على الله الذي لا اله الا هو. الله يا ربي حرارة وبلوك وروينة. لا دابا هذا ما عرفتش شنو كاين الزبالة. دابا دي عينك بنادم اصاحبي. شوف ها، شوف فين باركي، اقسم بالله لا المنكر اصاحبي. شوف ها، دابا هادي الطريق فين بنادم عيدوز، ها هي خصك تبقى تكابري الا بغيتي تدوز. واش الطريق عامرة وانت كتكلاكسوني عليا؟ اش بغيتي ندير؟ الله هادشي اللي صالح لك، ثم اللي عاملين العرقله يا الرباعه هذا الرباعه الشفا. اغلبية المشاكل اللي عاملين هما اصحاب الشركة، الشركات. صار نص نهار هذيك اليوم الحد، طبعا ندخلوا مع الزنايق هذا باش مع الحفاير. يلا هاسي عقابي لا ما نقول لك. تبارك الله مشمشة يا والله الا مشمشة. دابا هاد الشركة هادي اللي كتخدم هاد الطرقان من هنا. دابا اخوان غنمشيو. دابا الشركة اللي كتخدم هاد الطرقان هاد، شوف كتخدم كتخلي يما هذيك محفصله. صافي، يعني كيجي الماء ما يرجعوهاش كما كانت في الاول. سمحنا للغياب، للغياب الشامل يا غاي مع هاد الحرارة. دابا الاخوان سمحوا لنا تعطلنا عليكم. دابا احنا تعطلنا وصافي، كنا نتعطلوش دغيا نهضروا معاكم عليها، عيد تعطلنا. خصنا نمشيو البحر ديالنا. شوف بحال حسن اليوم قولوا راه البارح تعطلنا. فين مشينا البارح ابا؟ ها؟ رميلة، كاينه رميلة. مشينا نرمي. كما كتشوف اخوتي دابا عمرنا مازوت، عمرنا واحد 50 درهم ان شاء الله، وغادي نشوف الوجهة ديالنا ان شاء الله، غنمشيو نبحروا شي بحيرة حامقه. هو المشكل الواحد يعني ما جبرناش الفحم، عندك نمشيو نسمى وما نشبروش العواد اللي غنطيبوا فيه، هذا هو المشكل الاخوان. بالنسبة لهاد الطومبه اللي دخلت ليلة عمرها دخلت تما، كان عندي في الرصيد البنكه شي 40 درهم واقيلا ولا اخر، عطيتو 40، قلت له شوف شحال فيها دوزها لي، قال لي فيها 40 درهم، قال لي ما نقدرش ندوزها لك. قلت له علاش ما ندوز؟ قلت له راه بومبات كاملين راه كنعمر بهم 40 درهم 50 درهم اللي كان. قال لي لا حنا كنعمرو من 100 درهم من فوقي. يعني الاخوان يعني هادشي هذا يعني فهمتي، يعني واش يعني تطبيقي ولا هي باغي يغمق ولا كيفاش، ولا عندهم شي بريمه في مازوت، دابا الاخوان حنايا يعني شي حاجة ماشي هي هذيك تما خوت. بالنسبة لبومبات اخرين، نقول لكم يعني هذيك بومبا مثلا افريقيا ولا يعني كتدخل كتقول له اعمل لي يعمل لك 29 درهم 30 درهم ما عندوش شي مشكل، فهمتي. يعني mais هذا ما عرفتش علاش، واقيلا جات على حسب واقيلا محطة طرقيه يعني جا فيها الرواج، يعني باغيين يعني يقول لك احنا ما كنعمروا شي 50 درهم يعني 100 درهم فوقي، ما فهمتش. وانا ما عنديش ديك 100 درهم، 50 درهم عندي 100 درهم هي اللي عندي في جيبي، غنعمر بها 50 درهم وبدي 50 درهم اخرى غنتسخر بها. يعني علاش انت اصفرت عليا اصفرت ديك اصفرت عليا خلص 100 درهم ولا عمر 100 درهم وانا ما عنديش، الغالب الله. خصنا نمشيو بحر. وبحر ابعد. البحر ابعد. البحر ابعد. دابا يمشي لا، لا، جبته. تعطلنا، ندورو شي فين حنا نجلسو، ندورو بلوكاش تما في البحر. دابا حنا خصنا نمشيو دغيا. خصنا كثير. قول له يلا خشي السانكيام. يلا. يلا قول له خشي السانكيام. اخشو مخ. يلا خشي السانكيام قول له. اخشو معكم مخ. أبقى شي نعقلوا عليا. أنا اسمي آيان. آيان شلي. راقش. أنا اسمي آيان شلي. سبسو. دابا حنايا بعدنا على البحر. عجولو. ومن بعد نوريلكم الواد يضحك. دابا راه غادي ترجع المنطقة واعرة. رجع من رجع المنطقة حاقة هنايا. شوف شنو يعدلو هنايا با. شوف على عالم. هذا بلاصة خلينا نهرسوها، سمعتي؟ ما راه عدلوها با. نعدلوها ونعدلو واحد طريق لهنا. شوف هذا هذا. عاود شنو قلت؟ دايما الاخوان عندهم انا بالمبادئ. العراق بزاف الاخوان، بزاف. حرارة. حرارة. حرارة بزاف. شوف على المنظر. ما شاء الله. ايه يا حسرة، يعني كانت هاد الجهة هادي كانت خاوية، كنا كنطلعوا نخدموا هنايا. كيفاش؟ دابا الاخوان اما المونتاج المونتاج. المونتاج المونتاج دي فيديو دي عارف انا اسكت. المونتاج ديال اليوتيوب. بالنسبة لهاد العمارة الاخوان، يعني ما يعني ماشي بزاف باش طلعوا، ولا ما عندهم شي يقول لك شي عامين ولا 3 سنين، حيت يعني شحال هادي ما كانش هاد العمارة، كانت خاوية. دابا بدات كتعمر الدنيا، وعاد يعني هي العمارة صراحة هي appartement، c'est l'appartement اخرين هما باقيين هنا كيبنيوهم. بالنسبة للاثمنه الابارتمات ولا الشقق، دابا هنا اخوتي كما كتشوفوا حنا وصلنا لكزنايه القرويه زنايه. زنايا هاي. هنايا دابا في ال rond-point زنايا وصلنا على دابا ان شاء الله باذن الله. وغادي نشبروا الوجهة ديالنا طريق الرباط، طريق الرباط. هنايا زنايا شوف الناس تبارك الله عامرة هنايا، شوف التكيطه حرارة. هذا الترامبيه اي 9. بالنسبة للاخوان، الانسان يمشي بحر وما عنده شي وسيلة النقل ديالو راه كيتعذب بزاف بالنسبة للمركوب، وتا الا كان مع العواول وعنده ال bagage ديالو ثقال، صراحة كيعاني واحد المعاناة بزاف، خصوصا الايامات الصيفية بزاف خص يتبحر يتفوج على راسه ويخرج مع العواول وما يخرجش. تمشي مثلا في الترامبيه، هذيك الترامبيه راه عرفت كيفاش كتطلع مدحسه بزاف. تاكسي كيطلب لك واحد الثمن خيالي باش يوصلك. لنفرض الانسان الله يسهل على الجميع. وهذا ما كان الاخوان. المهم دابا حنا وصلنا للدخله، غادي نشوفوا دابا فين غنشبروا جهة غابه ميريكان. الاخوان بسم الله. مشينا الاخوان الواد نعرفوا حنا ماشيين الواد، مشينا وعاد نهار نعوم ان شاء الله. ان شاء الله غنمشيو نعوم، غنهضروا مع الاخوان ديالنا زي الفيديو ديالنا، ويلا نسيرو. ما عرفتش فين غيمشي. نعرف دابا خرج على الشنطة، ما يقدروش يعطيوك تخرج شكون؟ في العقبة. لا انا خصني نشوف ما تفهمي هذا. ودابا خرج انا صافي، انا واقفة كنحس براسي انا ندوز. زعما انت هنا اطلق. واقيلا خالتي من نهار اللي وقفنا في العقبة. تخرج زعما نمشي من هنا ما نعرف راسنا فين. راه والاخوان حنا راه الفيديو ديالنا 2015 من 2025 شحال من سنة؟ راه شحال من سنة؟ 2015 25 10 سنين. 10 سنين دابا راه خوك راه دابا الاخوان حنا ماشيين عنده permis. غنبحروا ان شاء الله. تقريبا يعني الفرق بيني وبينك. لا خليه لا لا لا. والله يا اخوان بدا الفيديو ديالنا غنمشيو شكون شي عجبنا غنمشيو البحر. شنو غتعمل؟ غنمشيو السوق. علاش نقلق خلينا زين قال عيما واحد العيد كان تما ونوصلوا. تما سبيل قال لك كنعرفوا تصبر معاك تيتوا كيما تربي على يدك كيما ربيت ماماك. انا حافظنا وربي ربيت تيتوا. انا دوزت الدار ديالنا 15 عام، انت باقي دوزتو كامل مع باك. سبحان الله. دابا وصلنا تقريبا اللحمة 10 سنين باقي النص. الله يعين. الفيديو ديالنا. انا هنا. يا خدمت الشجرة. ايوا وقت ما يا مع صنوبر واخا باردة. تيجي دابا الاخوان حنا والو نسيت. حرارة تبارك الله. هنايا كيكون واحد ال barrage هنايا، barrage السرعة. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجيو معكم الجو ديال البحر، وغادي نعدلو شي شوايه السردين. شنو السردين ولا اللحم؟ ها الجداد شوية ديال الجداد والطاجين. اليوم ان شاء الله غادي نعدلوا واحد الشوايه ديال الجداد والطاجين ديال الجداد وكلشي ديال الجداد، فهمتي؟ يعني كاين شي سردين، كاين سردين، ما كاينش السردين الاخوان، وسردين دابا راه صيفيه، كلشي غالي، فهمتي؟ احنا دابا وصلنا لداخل هاد الغابه. الناس. ها هي ديك، ها ال rond-point ملي كتكون ماجي من طنجة، ها ال rond-point هذيك الداخله هيركوليس. دخل هيركوليس. كاسا، يعني طالع عن كازا هذا. اه، هذيك دخل هيركوليس. بابا، اسمع. هاي. وين في الدخل هيركوليس؟ هاي يعني عقل عليها. لا، دخل. اه، دخل هيركوليس. ها؟ كان شي نهار ونطلع نتسنى هذيك الثواني هنايا، شي ملي كيكون الثواني واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، يعني كيكون خدام. ملي كتكون ما طالعين شي ثواني راه ما كلشي خدام، كلشي ماشي بحارة. راه في العشية يوقع bloc. جاتهم شوف الطريق هذه، يعني الا خرج بنادم بكري، الا خرج بنادم بكري راه يقدر يسلك راسو. الحق الا خرجتي معطل يوقع blocage. هانتوما شوفوا في العشية كيفاش غتكون الطريق. كما كتشوفها الخوت. بالنسبه للداخله الاخوان، هي الداخله كما كتشوفوا كتدخل على الطبيب الجامعي، كتدخل فالك على الشمال. يعني كاين داخله اخرى كترجع بحالك جهه اللي كترجع بحالك من جهه اللي بن قاسم، وهذه الداخله اللي كتزيد direct من الشاطئ، غابه امريكان. تشوف الاخوان، اليوم غادي نبارطاجي معكم الجو. دابا انا راه شحال هادي ما جيت هنايا، هادي راه طالعه شي 15 سنه واقيلا ولا شحال هايدا، تقريبا شي 15 سنه دابا باش ما جيتش. كنا العواد هنا موجودين. العواد، بالنسبه الا بغيتي يعدل الانسان يعدل الطاجين كما كتشوف الخوصه راه فهمتي، يعني كاين العواد هنايا. الزبق فاسيا. ها؟ نزبق. إيه، هي فيات اونو كتسبق فيات صيانه. هي النشاط، هي النشاط، انا ما رضاش. هي تسبقني ماشي مشكل، تسبق مع راسها. بالحق انا شويه با شويه علينا يا شو على السرعة ضرب راسه بالشفرة. نيشان شويه علينا ومن الناس ماشي. لا. لا حرمه. ايوا هو رجع. ايان في ايان. الحرارة الطريق كيبان لك بحال اللي فيها الماء، شوف الماء والعافية، العافية شاعلة. فيها الماء. هاي العافية شاش الحرارة بزاف. اخا حنا قرابين نوصلو، كما كتشوفوا يعني الطريق ما شاء الله اللهم بارك، يعني حتى هي معوقة مرية. شحال هادي كان الطريق كانت مكارفصة شوية، باقي عاقل عليك، كان الطريق غابة على تكسفوا عليها صراحة. شوف عم الضوء ومسائل كذا. المهم حنايا وصلنا، حنا وصلنا الإخوة كما كتشوفوا. أخواني المتابعين الكرام، أسعد الله أوقاتكم في كل مكان. العساسات الباركي كيخرجوا من الشوارع بحال هذيك الناس اللي كيكونوا كيكريو الديار. سورتات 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 سورتات. يا تينا. هايدا عند خلان. ها؟ كما كتشوفوا هاد الباركي غندخلو ان شاء الله نباركي هنايا. السلام عليكم. مزيان خير الله يعزك. هادي هنايا انظار الله. الله. راه هو الناس راه كيطيبوا. حنا باركيو. لا ماما. نمشي. خارج. صافي. باي. كما كتشوفوا الخوت، هذه هي الدخلة د الغابة د ميريكان. عندكم البحر، يعني الطوموبيل كتدخل داخل قريبا البحر، كتبقى لك واحد دقيقة ما كاملة شي، يعني انت كتعوم الطوموبيل parquée قدامك ولا بموتور ولا اي حاجة. شوف انا نسقسي هنا، نسقسي ديك اللعيبة نسقسي هادي. مزيانة بخير. شحال هاي؟ مرانيا شاشة الحرارة، حرارة تبارك الله. عادك ها بعد عندك صحتك. شوف كتجبد. بالنسبة للإخوان ال parking كما كتشوفوا راه تبارك الله اللهم بارك عامر كما كتشوفوا. شوف يعني شحال الحديد هنايا مستوكي، شوف ما شاء الله. انا نطلع عاوتاني، عاود نجيب matériel من الطوموبيل، نجيب parasol، غنجيب الدوزان، فهمتي، باش نطلع نصمرو نعاودو المسائل ديالنا عاود باش نعدلو الغدانا، نعدلو الطاجين كما كتشوفو. شوف باردة، لا تنجبدو الماء هادي اللي عمرت واقيلا دابا هي هادي طيبوا بها. شنو اخر هادي ما عرفتش شنو هادي الكاميرا د ايا ساعة نرجع موراها دابا قريبة، الامور قريبة صافي. بريكة بقى داخلة تسخن تما الطرطقة. بالنسبة لل parquer صراحة يعني انا كنفضل صراحة parquer هنايا في هاد الجهة هادي قريبة من البحر، في نفس الوقت يعني احسن شي حاجة يعني كتخلي يعني كتشبر قريبة، فهمتي. احسن ما تباركي جهة فوقانية، جهة فوقانية راه كتخلي الطوموبيل بعيدة، كتمشي واحد المسافة على رجلك. لا باركيتي في هاد الجهة هادي راه قريبة، فهمتي، وعادك يعني parking مزيون صراحة. بالنسبة لل parking اخوتي انا قلت لكم ال parking هذا صراحة واعر هنايا، فهمتي، يعني قريب. بالنسبة للاخوان كما كتشوفوا راه هنايا يعني ما كاينش مطاعم، ما كاينش restaurants، يعني كاين هذيك الخيمات، ديك التابولات كيعدلو، يعني غتجيب ال matériel ديالك غتكري ديك التابوله ولا ديك الخيمة، غتعدل الطواجن ديالك والمسائل وكذا اخر صافي. وهادشي اللي غيكريها يقدر يكريها لك ب 50 درهم ولا 60 درهم، المهم يعني الاثمنه يعني كل واحد والثمن ديالو، كل واحد وشحال كيقول الثمن. بالاحسن اذا كان عندك parasol الاحسن تجيب parasol ديالك احسن وحسن. هذا ما كان الخوت. المهم ندخلوا نشوفوا البحر، جو البحر كيفاش عامل. شوف هذا كيفاش عامر اليوم. ندخلوا للبحر نشوفوا كيفاش عامل البحر. ما كاين ما هيتش، يعني كان في الصباح انا ما كنظن la trace ديالو كان باقي واصل ثاني هناك. شوف ما شاء الله، يعني بحر بعاد، يعني الصباح كان هايش، في العشية يعني ما بقاش هايش. شوف عادك يعني شوية خاوي، يعني ما فيش الناس بزاف، يعني الجهة الفوقانيه هي اللي فيها بزاف. هذا ما كان الخوص. المهم نبارطاجي معكم نهار اول تبحيره اليوم ان شاء الله، غادي نبحر معكم، غادي نشوفوا الصراحة، نعرفوا الاجواء كيفاش عامله. هذا طاحت لي واحد الخاتومه هنايا، قلب طاحت لي واحد الخاتومه. قلب شوف شغل الله. ها دابا غندخلو غنجربو شي تبحيره، غنعومو، غنضربو شي سراطوس، غادي نبردو عاود نشوفو شي اللي كاين. جاي انا جاي ايار. ها هذا دبرنا له شي كوشيطه. هذا بحر صراحة بحر مزيون، فهمتي. وعندك واحد الحاجة الوحيدة اللي فيه خايبة هو فيه الويدان، يعني كتبر فيه الواد. ها نسينا، شوف دابا انا طالع واحد شوية كتهوي، شوف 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 فيه الحفار، وبالنسبة يعني الصفا الماء ديالو ما شاء الله تيكون حتى هذا البحر هذا من اجمل البحور في الشمال، يعني الغابة الميريكان، غابه دبلوماسية، يعني الغابة الميريكان. الله الله الله، كان مشى البحر، مشى الماء، مشى التليفون، مشى واحد شوية. كنت ماشي، شوف ماشي عادي، واحد شوية كنت عنت الزقاق. شوف شوف على صفا، شوف شوف على صفا، شوف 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 على صفا، شوف شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله على صفا. هاد الصفا هائل صراحة ما شاء الله. شوف شوف المهم حنا كنا غير ال secteur هذا، ما دخلناش شي مرة داخل، واخا كتفزك بالماء ما كيوقع له والو. يعني فيها هذيك اللعيبة. كما كتشوفوا الاخوان، جا واحد السيد هنا كيقلب على الشباك، والو طاحت لي واحد الخصومة هنايا ما جبرتهاش. المهم جا واحد السيد هنايا كيقلب على داك الشيء المعدن، وديك عنده ديك بالاريس هنا كيقلب، والو ما جبرهاش، طاحت لي واحد الخصومة. المهم طاحت هيبة جيد. ها صافي، واه الله يرحم والديك. زعما جراب بحر دخلان داخل. دابا اول نهار اليوم ان شاء الله، اول نهار عادي نضربوا البحيرة الصيفية اللي دازت كاملة. اول بحيرة، هذا البحر هذا من اجمل البحور في الغابة الميريكان. غنشوفوا البحر ديالها كيفاش عامل. راه نشوف راسي باش كنعرف ما كنحاسبك شي هو اللي تحت رجلك. كيشوف كيشوف، زيد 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 قرب، زيد قرب، زيد قرب اخاي الكاميرا ناكلو ولا تنضرب. صافي صافي. وقفوا صراحة مسخونين واعرين، والله ما تخسروا، مسخونين مصافي حتى الأرضية ديالهم ما فيش حجار، فيها الرملة رطبة صراحة الدرب. المهم حنا تبردنا شي شوية. البحيرة واعرة، بردنا وغنطلعو حنا دابا نتغداو إن شاء الله بإذن الله. شوف شوف هذيك خاوي، قال الانسان الا بغى يستافد ويصطاد البحر ويجي دابا خاوي. ها راه شوف المغرف هذا النقرة طلع اخير خي. هذه المغرفة هذه واعرة، هذه راقلة تبع هذه. الله. الطاجين هو واجد هنايا طايب، وهذا الجنيحات طيبة هما كذلك، وهاد المجمر هذا راه يدبروا علينا الدراري وسارم الله يرحم الوالدين. يعني في الرملة كيجي صعيبة الامور باش تعدل الطاجين في الرملة، راه صعيبة. نجربوا الجنيحات دابا، من نستفتحوا بالجنيحات غنشوفوا كيفاش غيطلعوا. ها ها هو ديك خانه اللي قلت عليه، قلت لها جوج طاحت لي واحد الخاتم هنايا قلب عليها صعب، بقى كيدور هنا. زامده زامده، ما عرفتش شحال اليوم درجه الحرارة. شو التاكيتا لابس فازكه وهيداك الحرارة، عرفتي مسخونين بزاف الصراحة. الله الا يعني الماء ما شاء الله، يعني البحر اللي اليوم فهمتي يعني ماشي هايج، بحر يعني مزيون، بحر يعني معتدل، ما فيش الامواج بزاف، وفي نفس الوقت يعني ماشي سخون ماشي بارد، يعني الماء ديالو مزيان. صافي دابا الناس كما كتشوفوا الاخوان دابا 7 د العشية، صافي يعني كل واحد غادر الى المنزل. صافي الشميشه كما كتشوفوا يعني هي راه كتغيب، شوف ما شاء الله. شوف البحر بحر خوا كما كتشوفوا الخوص. دابا غنمشيو فحالنا، غنمشيو فحالنا. والمهم هذا هو كان النهار ديال اليوم، بارطاجينا معكم الاجواء كيف دازت اليوم النهار، نهار داز مزيون. واليوم داز النهار كان نهار مشمش صراحة. المهم داز الاجواء مزيانه، مع طيبنا الطاجين، طيبنا واحد شوية الدجاج، الصدره، الجنيحات. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، هادشي اللي كاين بارطاجينا معكم اليوم في الغابة في البحر الميريكان. الرملة اوبا، بقات الصيانة ديالنا هنا بوحدها. ايا ها هو جالس ليه، ها هو جالس ليه، شنو ما كاين كيضرب الشقوفه. صافي بسم الله على بركة الله، ونشوفوا طنجة ديالنا. بسم الله، الله يرحم لك الوالدين، شكرا الله يبارك. بسم الله. صافي الاخوان كما كتشوفوا بحر ليس لا بحر نعرفهم والصباح انا ماشي. هادشي اللي كان الاخوان في هذا النهار اليوم، ما قدرنا نبارطاجي معكم هذا النهار. المهم هذه هي الغابة الميريكان كما كتشوفوا. صافي الاخوان اليوم كما كتشوفوا هذا هو النهار اللي كان قدرنا نبارطاجي معكم. دابا تسالى النهار وصافي جات العشية، الناس غادروا الى المكان، غادرنا من المكان. وصراحة المهم دوزنا اخوتي واحد النهار مزيون هنا في هذه الغابة الميريكان. شوفوا فين واحد ما عرفتش ايما فين هو، عاد كيخرجوا الموتور. ها هو هما شنو قهوة راهم الليل. هاي الغابة الميريكان، شوف الرامبون اخوتي في الغابة الميريكان. شي نلقاو. لا تنستناوش من كولاكاو بالحليب ولا غنجيو لهنايا غنباركيو من هنا تجي هاد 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 باش نستناو عماد. داي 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 داي. بيضة إن شاء الله بيضة. أعطيك الكسكاس. يا اخوان شي واحد ايوا نعرف العوم ولا بلاش نغامرش خصو شي نعوم اصلا بحال فيه شي الثقة شي واحد نعرف العوم مشى فيها كلشي. خصو الانسان يحافظ على السلامة ديالو. والبحر عندك ثلاثة الحاجات اللي ما معاهمش اللعب، البحر والنار والمخزن، ما معاهمش اللعب. ثلاثة الحاجات ما معاهمش اللعب direct صافي. البحر فيه الغرق، البحر فيه الغرق، والمخزن فيه الحبس، زيد والنار، والنار فيها تحرق راسك، فيه نحرق راسك، يعني ثلاثة الحوايج. زيدتي كملتي، برافو، ما عندي ما نسلك. ايان غنعملو شي page انا وياك غنكتبو فيها انس ايان، صافي. نبقى نعدل الفيديو انا وياك، صافي. نبقاو نشوفو نصورو مع الدراري مع الاخوان المتابعين ديالنا. لو الاخوان شو واحد يمشي بحر ما عرفتش نعوم وبلاش نمشي بسطحه بحر ولا واخا انا يعني كنعرف شوية. دابا انا نعرف غير شوية شي بزاف. وانا كنعرف نعوم ولا والو؟ با نعرف نعوم بزاف وما كيدخلش. ومدخلش حيت ما عرفتيش علاش. حيت انا عندي ولادي وكنخاف على ولادي وعلى مراتي وخصني ندخل وما نقدرش، ياك ما نقدرش ندخل نوقع شي آفة تعاود الله يسر. ادخلتي حدا شوية حلمواج نداخل شوية، نداخل مرة شوية نداخل منقدرش نغرق، دايما ندخل شوية نداخل. نرجعو هيدا. دابا اخوان شي واحد يمشي مع ولادو ولا ولي خصو نعرف العوم، خصو نفتح عينو يغرق ونكون عينه فاتح عينو غمض عينو ونغرق مرة. شوف الغروب، شوف المنظر، الغروب منظر. ما هو الغروب؟ الغروب الشميشة، شوف الشميشة كتغرب. دابا الاخوان حنا تغديت وفطرت ومشيت نعوم، قاع لي والو، قاع لي والو. والكريشه كانت عامرة والراس خدام. وايلا فطرت كلشي قاع لي والو، غرقت قاع لي والو يا اخوان. عمت ومشيت في حالي، انا ماشي في حالي، امشي وانعس صافي يا الاخوان. يا الاخوان اشقر وفيش الثقة، هذا واخا فيه شي شوية الثقة. بحر فيه الويدان. ثقة بزاف، فيه شي الثقة، خصو شي واحد يطلق ولادو، يطلق ولادو نغرق. خصو يراقب ولادو. هو اصلا بحر فيه شي الثقة، اشقر فيه شي الثقة، فيه شي الثقة. البحر الابيض المتوسط. اصلا اشقر فيه شي الثقة. مرة. هادو فيهم شوية الثقة. شوية الثقة، هنا في الجهة هذه ما كايناش الثقة. اشقر فيه شي الثقة مرة. ودلا ودا واخا شوية. فيه الثقة شوية. دابا انت هنا قلتي راه با تزوج بالمرأة شارفة، كيفاش ما فهمتش؟ عندي حق ما هكاك. ما نعرف. انا راه ودي. لا الاخوان دابا فهمتوا دابا. شوف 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 كيفاش كتبان المنظر. يا سلام. غربة. غروب. ها فيها شميشه، شوف هاي كاميرا كتبان منظر هائل. يا سلام. الاخوان بركة مبحر في الغرب. بس كايناش واخا نغرقو خصك كنخاف واخا كايناش القش. المهم كما كتشوفوا حنايا دابا سالينا، رجعنا على ديك الطريق الجامعي وغندوزو من الجهة السفلانيه، دخلنا على ديك الطريق من تحت باش نشبروا الطريق ديالنا باش نطلعوا لجهة المديونه، يعني غنطلعوا لجهة اشقر، غنطلعوا بحال جهة المديونه. هاد العمارات هادو اللي كتشوفوا هنايا ما عرفتش علاش وقفوهم، كانوا بادين فيهم هاد، ما عرفتش شي مشروع واقيلا كان بادي باش شنو يوقفوا، كان شنو يعملوا هنايا بوادا شي حاجة ماشي هي. دابا الاخوان ايش نعقل؟ قول لهم. دابا الاخوان بحر شويدين عارفين نعوم ولا الراجل ولا المرأة ولا الواويل الصغار والكبار. نقولوا خصهم يتعلموا وغادي يكون عندهم الحماية. شو بيسينا دابا انا معلم انا خص يكون عندهم الحماية. ولا خصو نقولوا عندهم الحماية ولا يعني خصو الحماية. شنو هي الحماية اللي خصهم يكون عندهم؟ خصهم يكون عندهم كومة او كاميرا او لا شي حاجة اللي غتحميهم باش ما يغرقش. كومة راكم اخين نعرفوش نعومو واخا نغرقو ساعة جديدة شي نعاف نجيليلومش تكون ديال البحر فيا البحر ونعذار هذيك نعملو أبا يعرف هذيك الكبيرة. ديك الكومة اللي عم يسمى ديك النفاخة اللي كيركبوا فيها العواو صغارين. لا شي نفاخة. هذيك هي البحر نعملوها وشولا. يا عندي الفرن على قدو. أبا هذيك الكومة هي بحال الكومة شو بدقمة. بنادم خرجنا في الطريقات. أبا ماشي بسرعة. هذيك الكومة شو دقمة. وهذيك طويلة نقالو هيا وندخلو في الماء. هيا خصو نواو ولا نتعلمو في البيسينة ولا نكونو نمشيو بحر نكونو معلمين. دابا أنا معلم في البيسينة الإخوان، معلم بوحدي ليش؟ نفس الإخوان. أبا نعوم هنايا عاوتاني. نعوم هنايا. كيفاش؟ نعوم هنايا. هذا بحر جاد سيدي قاسم. بقاسم. هنا ماشي بون عملنا فيه. دول الإخوان. شو عيناتي العوم ولا المرأة ولا الراجل ولا الواويل لا نزور البحر. لاش يبقى داركم نتعلموا في البيسينة ولا شي بيسينة غرقة شوية تعلموا ومشوا البحر سهلة، كونوا معاي ما نقدروش نغرقوا. سهلة مالا سهلة. امشوا البحر معلمين شي في البيسينة خليهم غرقة بالراس مع ولادو. شوف شوف المنظر، شوف الشميشة كتغرب عيان. شيش الشمس تغرب. شوف انا عاود بحر انا زربيه. شوف الحديد فين كيدخلوا راه فين داخل عاوتاني. لا ما كايناش الغابة وساهل شي على من على بحر زربيه. زربيه با ديالي زربيه. يما شوية. راه ليه هنا؟ يا اخوان شي بحال هيدا غرق ولا لانه بيسنا فوق بحر بيسنا شي بيسنا تتواجهوا الماء وعوموا عيشوا من راسكم مع اولادكم. خليهم نعوموا بلا جدوم بحر ولا نغرقوا ما الوان نعرفوش نعوموا. دابا انا كبير شوية عارف نعوم، عارف انا كنعرف نعوم. انا نعرف نعوم، مقدرش نغرق. يا صاحبي شوف. الاخوان شوف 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 شوف. انا مقدرش. نعم هذيك يا راسي. على جهة هذيك نعم جهة ال parking. مثلا الاخوان شوف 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 شوف. ها؟ المخزن هنايا السرعة. دارة الملك. دابا يا اخوان بحال بزاف علي بزاف علي واجب باط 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 تنهط. والله طيحني كرجنا. انا لا ترتق كان قريب ترتق. شوف بحورة شوف شوف شوف. لا يجي بحر رجعوا وزوما عملوا المواج بزاف عليكم الاخوان. شي هذا شي هذا يا حبيبي. لا هذا ما شنو ابريك لسان زي ولا ها؟ ما هذا ما هذا ما هذا يا هذا هذا المهاد هذا المهاد هذا يا هذا يا حبيبي. أنا كل شوي كبير. أنا زربي أنا زربي. دابا الإخوان بحالي كان هايج بزاف بزاف بزاف. وبلاش يا إخوان. واش ديال ماما كان جيت تبا فين ما نجيش مورانا واقيلا. الله طوموبيلتي في يدي. دابا الاخوان بدا الفيديو ديالنا. المهم تالا نهار عمنا بحرنا تغدينا عندنا الطاجين. عندنا الطاجين. دابا غنمشيو نشربوا واحد القهيوه. واحد القهيوه وعلى كولاكاو والحليب. واحد القهيوه ناضيه غنمشيو نشوفوا واحد القهيوه. خلي فين قلت شميزيه؟ من البان. غنطلعوا نجاد. غنطلعوا ماشي في البانه، غنطلعوا نجاد في لوبان هذا جاد مديونه ان شاء الله. غنطلعوا مديونه حيت هو ما عرفش يقولها والسلام، هو يعني مديونه صافي هي هذيك. غنطلعوا من البانه، غنطلعوا من البانه هي هذيك. صافي غنطلعوا من البانه صافي با ديالي. اليوم غنطلعوا من البانه جهاد مديونه، غادي نشربوا واحد القهيوه تما، غادي نسونطراو شي شوية، غادي نعاوطوا الكانه فهمتيني. ايوا وان شاء الله غادي نعاوطوا الكانه ولا المو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، وهادشي اللي قدرنا نبارطاجيو معكم اليوم. وكنتمناو هاد الفيديو يعجبكم، ما تنساوش بال like و commentaire تحفيزي، وكنشكركم على الدعم وعلى ال like وعلى commentaires ديالكم وعلى التفاعل. ياك هايا واخا ما كاينش. لا هضروا مع قاو نسبو كتبوا ماشي نكتبوا كتبوا قول comentarios ولا معملونا comentarios. نسمو كيفاش؟ والاخوان نسمو مع راسكم. كيفاش؟ وما اسمه زعما خرجنا زعما الاخوان حنا مسموم خرجوا مع الخوت ديالكم، خرجوا معاهم مع كلشي. واحد كان في الدار خرج مع ولادو. والاخوان حنا نمشيو البحر كان هاي شويش، بقى هايج بزاف. حتى العشية. حتى العشية مرة. حتى العشية طاح شوية، ما بقاش البحر هايج والماء ديالو رجع زاد سخن، رجع الماء سخون. العومه صراحة هي في العشية ياك آية؟ ايوا الاخوان. دابا وبحر بعد، بحر بعد. انا نمشي بحر انحيا انعي بحر بعيد رجع قال واخا بعيد شويش، شي بعيد مرة، بحر بعيد بعد بحر. مثال الاخوان. سمعتوا شنو قال لكم؟ قال لكم بحر ما فيهش الثقة، اللي ما كيعرفش يعوم بلا ما يدخل. بلا ما يدخل. وانتم كتشوفوا اليوم راه غرقت شي وحده تما يا الا قدي غرق، قدو غرقه صح، حيت هو ايا راه فهمتي ما كيقدرش يدخل داخل، كيعوم يعني كيطرطقوا الموج تما كيعوم، تما كيخشي راسو كيرجع. يا الاخوان خصو داخل شي سوفيا.